السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جديدا في درس جديد. صفحة 18. Soyez les bienvenus dans une nouvelle leçon à la page 18. D'accord? Nous commençons. اليوم غيكون عندنا الدرس حول الجرامير. مزيان. لا فراز. ما معنى لا فراز؟ هي الجملة. مزيان. لا فراز هي الجملة. J'observe et je découvre. J'observe هي ألاحظ. Et je découvre هو je découvre أكتشف. مزيان. غنقراو هاد بسي ديالوج، هاد الحوار الصغير. لو ديالوج هو الحوار. Où sont إماد إجلال؟ Où sont إماد إجلال؟ نردو بالنا عن هاد او تعني أين. علاش؟ لأن فوق منا واحد لاكسون فوق او. ملي كتكون هاد لاكسون فوق او كتعني او، كتعني أين. بحال إذا ما كانت شي لاكسون فوق او كتعني أو. صافي؟ أو. مزيان. هادي ولا هادي؟ بالحق هادي او فوق منا لاكسون هي كتنطق بحال ولكن ملي كتكون فوق منا كنفهمو على حسب السياق الجملة ديك ساعاتك. دابا هادي فوق منا لاكسون فين؟ أين؟ Où sont إماد إجلال؟ فين هما عماد إجلال؟ Ils sont à Marrakech. راهما في مراكش. D'accord? Quelle belle ville. لا مدينة واعرة. Allons voir la كتبية. Allons voir la كتبية. يلا نشوفو الكتبية. D'accord? دابا هنا عندنا واحد 4 ديال الجمل. كل جملة هادو كيتسموا انواع الجمل. كاين الجمله الاستفهاميه اللي كتعطي سؤال، كاين الجمله ديكلاراتيف اللي كتعطي المعلومه. حنا غنشوفهم دابا. مزيان. جو لي شاكون دي 4 فراز. نقرا كل وحده من هاد الجمل. نعاود القراءه. او سون ايمان إجلال. هذا راه سؤال. هادي لو بوين دانتيروغاسيون كتسمى. Ils sont à Marrakech. هذا جواب كتعطي واحد المعلومة. Quelle belle ville. هذه واحد الجملة كتعبر على كتسمى une phrase exclamative. D'accord? Allons voir la كتبية. Allons voir la كتبية. يلا نمشيو للكتبية. D'accord? هذه كتسمى point d'exclamation. هذه point d'exclamation. صافي؟ مزيان. هنايا كي قلنا Par quoi se termine chacune des 4 phrases? Par quoi se termine chacune؟ يعني باش كتسالى كل وحدة من هذه الجمل. على سبيل المثال هذه كتسمى la première phrase se termine par point d'interrogation. علامة استفهام. مزيان. هذه point se termine par point. هادي point d'exclamation. d'exclamation. صافي مزيان. هادي قلنا point d'interrogation point d'exclamation. حتى هادي point d'exclamation. هيا point d'exclamation. صافي d'exclamation. مزيان. يلا جو روتيان هي كناخد عن ظهر قلب، كنحفظ عن ظهر قلب. مزيان. شنو جو روتيان؟ Une phrase est une suite de mots qui font sens. شنو هي الجملة؟ une phrase الجملة راها واحد مجموعة تراتبية ديال الكلمات. يعني مجموعة من الكلمات مرتبة، ولكن هذا الترتيب خصو يكون يعطينا واحد المعنى باش نقدروا نفهموه، باش نقدروا نفهموا المعنى ديال الجمله. اذا une phrase est une suite de mots qui font sens. Elle commence par une majuscule. كتبدا elle commence بماجوسكول. بحال هنايا او، هنايا او بدات بماجوسكول، هنايا اي بدات بماجوسكول، هنايا كيو بدات بماجوسكول، هنايا ا بدات بماجوسكول. نعاودوها، اسمح لي عفوا. هنايا او بدات بماجوسكول، هنايا اي بدات بماجوسكول، هنايا كيو بدات بماجوسكول، هنايا ا بدات بماجوسكول. مزيان.
نكملو. il commence par une majuscule et se termine par un point وكتسالى بالبوان. ها هي اما كتسالى بوان هذا انتروغاسيون ولا بوان ولا بوان ديكسكلاماسيون. ان بوان يعني ان بوان d'interrogation et un point d'exclamation. صافي اما كتسالى بوان d'interrogation ولا بوان d'exclamation. صافي مزيان نكملو. مزيان je manipule et je réfléchis. Je manipule et je réfléchis. Je mets X devant les groupes de mots qui ont un sens. غادي نعمل العلامة هكذا قدام المجموعة ديال الكلمات اللي كيعطيونا معنى. صافي مزيان. دابا هنايا نشوفوا هاد الكلمة، نشوفوا هاد الجمل اللي هي عبارة عن مجموعة من الكلمات. Les élèves là-dedans courent sans. شنو قلنا على ان الجمله هي مجموعه من الكلمات مترتبه كتعطينا الجمله، كتعطينا المعنى. هنايا هاد الجمله ما كتعطينا حتى شي معنى. صافي علاش؟ لان الجمله ملي كتكون من لو سوجي لو فيرب اي لو كومبليمون. ها الجمله كيفاش كتكون من لو سوجي بلس فيرب بلس كومبليمون. هاد كومبليمون فيه انواع، ديك الساعات كنشوفوه مع الدرس. كومبليمون هو الكماله ديال الكومبليمون، كنسمعو الكومبليمون هو التكميل. كاين كومبليمون دوبجي ديريكت، كاين كومبليمون دوبجي انديريكت، هذا نشوفوه مع الدروس اللي ماجا. اذا لو سوجي ها لو سوجي، لو فيرب ما كاينش، لو فيرب سيبو في الاخر، لا خصو يكون مور لو سوجي. اذا هذه ماشي، هذه ما عندهاش معنى. غنشوف هذه الجمله ما عندهاش معنى، اذا ما تحققش فيها الشرط الثاني اللي هو هذا. غنشوفوا الجمله الثانيه لا دوزيام فراز. مون فخير، هذا سوجي، ايطالي. مزيان، هذا لو فيرب، ها هو تحقق لو فيرب. فيزيتي لا فيل، فيزيتي لا فيل دو ميكنيس. اذا هنا دابا هنا عندنا لو سوجي هو هذا، لو فيرب هو هذا ايطالي، فيزيتي لا فيل دو هو كومبليمون. اذا هذه عندها معنى، اذا تحققوا فيها جوج شروط، على انها بدات بماجيسكول وفي نفس الوقت تالت ببوان وفي نفس الوقت عندها ان سونس. مزيان. كونطونز اريفي اون روتار، كونطونز اريفي اون روتار. مزيان، كونطونز اريفي اون روتار. هنايا ما كاينش لو سوجي، اذا مزيان. ils sont، ها لو سوجي ها le verbe, ils sont allés par la suite voir tous les monuments historiques. إذا هذا هو كومبليمون كيكون. مزيان، إذا هذا عندها معنى. إذا هذا بعض الجمل كاين جوج عندهم معنى، جوج ما عندهمش معنى. مزيان. دابا هنا كندوزو لا كيسيون سويفون. Je réécris ces deux phrases en mettant en ordre les mots suivants. هنايا خصني نكتب هاد لي دو فراز ولكن بواحد التراتبيه اللي كتعطي معنى، المعنى. مزيان. اذا فين هو لو سوجي هنايا؟ لو سوجي هو باب المنصور. ها هو باب، ها هو بدينا بماجيسكول، باب المنصور. مزيان. لو فيرب هو se trouve à conjonction مكنس، مكنس. دابا هنايا هاد الجمله عطاتنا معنى. علاش؟ لان كاين لو سوجي، كاين لو فيرب وكاين لو كومبليمون. مزيان. غنشوفوا لا دوزيام فراز نكتبوها. اي يونيفرسيتي القيرويين لا بروميير دو موند. لو سوجي قلنا دائما كيبدا بماجيسكول. ها هو ماجيسكول فين هو؟ القرويين. هنعملو واحد، القرويين. الفعل اي، بروميير 3، يونيفرسيتي 4، دو موند هي الخامسة. الوغ القرويين اي لا بروميير يونيفرسيتي دو موند. مزيان. ندوزو هنايا كتكون عندنا الجملة بالتراتبية وبمعنى كيعطينا معنى.
j'entoure les groupes de mots qui n'ont pas de sens. هنايا خصني دابا غادي جونتور هي أحيط المجموعة ديال الكلمات اللي ما عندهمش المعنى. إذا شنو قلنا على أن الجملة ملي كتكون عندها معنى خصها يكون فيها سوجي كيبدا بماجيسكول وموراه الفعل ومور الفعل كومبليمون. غنشوفو لا بروميير فراز. فاز est une ville impériale. إذا فاز هو لو سوجي كيبدا بماجيسكول من موراها الفعل وهذا كومبليمون. إذا هذا عندها معنى. حنا خصنا نفتشو على الجمل اللي ما عندهمش معنى. لا كتبية، مراكش، موسكي. هنايا واخا ولكن ما كاينش الفعل، لو فيرب ما كاينش. واخا نقدروا نقولوا على ان هذا يقدر يكون لو سوجي حيت كيبدا بهذا كيبدا بماجيسكول ولكن ما كاينش لو فيرب. اذا هذا الجمله ما عندهاش معنى. مزيان. غنشوفوا غابة ايتيل لا كابيتال دو ماروك. غابة ايتيل لا كابيتال دو ماروك. ها غابة بدات شنو كيعيطولو، بدات بماجيسكول. هذا لو فيرب وهذا لو كومبليمون. وهنا عندنا واحد علامة استفهام لأننا كيسقسينا واش الرباط هي عاصمة المغرب. إذا هذه عندها معنى صافي نخليوها. هنايا كوم لو ماروك est célèbre par ses magnifiques paysages. Le Maroc, comme le Maroc est célèbre par ses magnifiques. هنايا الجملة عندها معنى لأن كيعمل واحد الجملة تسمى اون فراز اكسكلاماتيف كتعبر على الإعجاب ديالو. كوم لو ماروك est célèbre par ses magnifiques paysages. مزيان. هنايا ندوزو لا ديرنيير فراز. إدريس فاز باتي باغ. إدريسيد فاز باتي باغ. يعني ما كاينش الجمله ما عندهاش معنى. اذا غادي نطوريها. مزيان. شكرا جزيلا. نتلاقاو في الدرس